راحت اختي للعرس وصورت لي هذا الكيك، قالت لي شوفي واش راهم يحطوا الغاشي، كاع راهم يصوروا فيه وكلاو ما بقى منه والو. tendance الاعراس، وكالعادة نجيب لكم غير جديد. الوصفة هذه تقدروا تعتمدوها كمشروع ولا ديروها لكم للدار، والكميه هذه دير لكم زوج كيك. درت خمسة حبات بيض صغار، اذا البيض تاعكم كبير ديروا ربعه، مع كاس الا ربع سكر، نص كاس زيت، كاس حليب معمر وفانيليا، رشه ملح وملعقه كبيرة fruits، ديروا الذوق اللي عندكم هكذا باش تجيكم شغل مشربه لداخل ما تجيش ناشفة. السر تاع الكيك تضربوه 3 دقائق، تحبوا بال batteur ولا بالخلاط الكهربائي. من بعد نزيدوا نص كاس la maïzena، زوج كيسان فرينه وزوج اكياس خميره الحلويات وخلطوهم، والمقادير نزيد نكتبه لكم بالتفصيل في اسفل الفيديو. ال moule تاع الكيك هذا دهنته بالمارغرين ورشيته بالفارينه. هذا ال moule يدي لكم زوج حبات بيض برك اذا كنتو حديروها لكم للدار. عمرته ودخلته يطيب على 180 درجه، طيبت زوج وزدت درت ال troisième بذوق الشوكولا بزوج حبات بيض، وراح نفوغيهم لداخل ب fruits. تقدروا ديروها، تقدروا تستغناو عليها هذه المرحلة، وشنو اذا درتوها راح تجيكم اكثر بنينه. الاولى درت لها ذوق تاع ال mangue لانه انا نحب ال mangue وما نحبش ال citron، اللي يحب ال citron تقدروا ديروها. تاع الشوكولا درتها بالفواكه الاستوائيه لانه الشوكولا توالم مع الفواكه الاستوائيه. وال troisième درت لها ال pistachio، ذوبت شوكولا بيضاء، خلطت لها شوية مكسرات محمصين، كلاصيت الاولى. الشوكولا البيضاء اللي بقات لي درت لها ملعقة صغيرة تاع pistachio، كلاصيت ال deuxième، وال troisième درتها الشوكولا. من بعد التزيين اختياري، انا كان عندي الورد جابه لي الزوج ديكوريت به نحلل الدراهم، وانتم تقدروا ديروا الورد، تقدروا لا لا، وتقدروا ديروا هذا الورد كيما حبيتوا. جربوا الوصفة واستمتعوا بالبنه. سلام.